السلام عليكم. اللي في هذا الفيديو ان شاء الله ندير لكم فتح العلبه ديال الريدمي نوت 13 برو، النسخه ديال 8 في الرام 256 جيجا، اللون الاسود تاعو. الهاتف اللي كيجينا بسعه تخزينيه ديال 256 جيجا، 8 في الرام كيف قلت لكم، 200 ميجا بكسل كاميرا. هذا هو الشكل ديال الهاتف ديالنا، اسود. افتح السي ايو سفيان. هذا هو الشكل ديالو، ديزاين زوين، 200 ميجا بكسل، 8 في الرام 256 جيجا، فيه 5100 في الباتري ياك، 5100، 16 ميجا بكسل كاميرا، وسرعة الشحن 33 واط. يجينا اموليد 200 ميجا. لا 200 ميجا برانسيبال، السيلفي هذه 16 ميجا بكسل. صافي كيجي معاه البوشيت ديالو، كيجي معاه الشارجور 67 واط ماشي 33 واط، الشارجور اللي كيجي معاه 67 واط، تيب سي. هادشي اللي كاين منه. صحة والراحة خويا.